رفقاتي وأحبائي طلاب الصف السادس، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عدنا من جديد يا أحبائي لنكمل الشيء اللي بلشناه بالدرس الماضي. تتذكروا يا أحبائي أنه بالدرس الماضي أخذنا الإشلام أنجلي، يعني ترتيب العمليات الحسابية أو الرياضية حسب الأولوية وحسب القوة. واتفقنا أنه يا أحبائي نحن دائما بنبحث في البداية على واحد الأسلوب فاديلر. شو معناته الأسلوب فاديلر؟ يعني العدد اللي فيه عليه قوة، يعني مثلا 3 قوة 2 مثلا. بعدين في المرحلة بعد ما أخلص من هدول أخلص منهم بنتقل على المرحلة الثانية واللي هي شو البارانتيز تشندكلر إشلاملر. يعني لو أنا عندي قوسين في داخلهم عمليات معينة، مثلا 3 زائد 1. تمام. فأنا بعد ما أخلص الأسلوب فاديلر أخلص منه بنتقل بحاول أشتغل أو أحسب الشغلات الموجودة داخل الأقواس. طيب بعد ما خلصت منهم شو بقى عندي؟ بقى عندي المرحلة الثالثة. طيب المرحلة الثالثة شو في عندي يا أحبائي؟ عندي عمليات الضرب والقسمة. بعد ما اخلص الاسلوب فاديلر وخلصت البارانتيز تشندكلر، بعدين اذا في عندي ضرب او قسمه بطالع نتيجتهم. طيب خلصت منهم. المرحله الرابعه يا احبائي هي مرحله الجمع والطرح. اخر شيء بترك الجمع والطرح بشتغل فيهم اخر شيء. وهيك يا احبائي بنكون رتبنا العمليات الرياضيه حسب الاولويه وحسب القوه. واتفقنا انه لو عندي عملية رياضية أو حسابية ما فيها غير جمع وطرح، فمنين ببلش؟ من الجمع ولا بنطرح؟ ما في مشكلة، ببلش من اليسار لليمين بالحساب. طيب لو أنا عندي ضرب وقسمة، طيب منين ببلش؟ من اليسار ولا من اليمين؟ لا ما في مشكلة، كمان ببلش من اليسار لليمين، وما في أولوية بالنسبة للضرب أو القسمة، ما في مشكلة، ببلش من اليسار لليمين. طيب يا أحبائي رح نرسخ الفكرة حاليا أكثر من خلال المثال اللي رح نحله أو الأمثلة هي كلياتها. نغير لون القلم، ناخذ اللون الأحمر. بنبلش بالمثال الأول. أنا أول شيء ببلش بالأسلوب فاديلر. عندي هون أنا أسلوب فاديلر شيء ما عندي. طيب بنتقل للخطوة اللي بعدها الباراتيز تشندكلر. ما داخل الأقواس عندي أقواس هون 4 زائد 2 6، صار عندي 7 ضرب هون نتيجتهم هدول 6 ضرب 6. 7 ضرب 6 يا أحبائي بتساوي عندي كركيكي. تمام. ننتقل للفكرة يلي هون. مثلا عندي يا أحبائي 9 تقسيم ما داخل الأقواس 7 ناقص 4 يساوي. بارانتي أول شيء بطلع أسلوب فاديلر. عندي شو أسلوب فاديلر؟ ما عندي. طيب بارانتيز تشندكلر أو ما داخل الأقواس عندي 7 ناقص 4 3. صار عندي 9 تقسيم 3 بتساوي 3. طيب يا أحبائي بنكمل بنحاول نحل هذا المثال كمان. عندي يا أحبائي 8 ضرب 7 زائد 23. بطلع أسلوب فاديلر ما عندي. طيب عندي بارانتيز تشندكلر شيء، عندي شيء أقواس ما داخل الأقواس وهيك كمان ما عندي. طيب في عندي شيء ضرب أو قسمة؟ بطلع في عندي هون إشارة ضرب. معناتها بطلع نتيجته 7 ضرب 8. 7 ضرب 8 سكت شرطية دي اشي كتير قال لي الت. شو بقى عندي؟ زائد 23. طيب بجمع هالرقمين كمان شو طلع نتيجتهم؟ 3. هي إشارة يساوي 3 زائد 6 9 و2 زائد 5 7. فالناتج يا أحبائي 79. بكمل بشوف مثلا عندي هون هذا المثال. هذا المثال يا أحبائي 7 ضرب ما داخل الأقواس 12 ناقص 3 زائد 14 ضرب 2. أول شيء بطلع الأسلوب فاديلر. عندي شو أسلوب فاديلر؟ ما عندي. طيب بعدين بنتقل على الخطوة اللي بعدها. عندي شيء بارانتيز تشندكلر أو ما داخل الأقواس. إيه عندي هون
طيب بطالع نتيجته. 12 ناقص 3 تساوي كم؟ تساوي 9. تمام؟ يعني بدل هالقوس هاد بكتب 9. طيب صار عندي 7 ضرب 9 زائد 14 ضرب 2. طيب بما أنا خلصت من أسلوب الإفادة لار وخلصت من البارانتيز تشندكيلار، ضل عندي الضرب والقسمة. وين في عندي ضرب وين في عندي قسمة؟ عندي هون ضرب وعندي هون ضرب، قسمة ما عندي. طيب بطلع نتيجتهم، بعمل هيك يساوي 7 ضرب 9، الناتج هون مثلا 63. حطيت 63 زائد 14 في 2 28. 28. طيب بطالع النتيجة النهائية يساوي، بجمع هالرقمين مع بعضهم، يعني 63 زائد شو 28. انا مثل ما قلت لكم اول شيء بطالع الاستيفادلر، بعدين الباراتيز تشندكلر، بعدين الضرب والقسمه، اخر شيء بحسب الجمع والطرح. هلا هون عندي جمع، اخر شيء بحسبه. الناتج هون يا احبائي 91. هذا الناتج. طيب بطلع شو في عندي افكار كمان متشابهه. عندي مثلا يا احبائي هون، فببلش انا اسلوب افادلر ما عندي. طيب بنتقل للفكره اللي بعدها. عندي شي بارانتيز تشندكيلر يشلملر، مثلا بطلع عندي شي بارانتيز هون، عندي بارانتيز هون وهون، فبطلع نتيجتهم. بقول 3 ضرب 12 زائد 1 13. 13 تمام، ناقص 5 ضرب 7 ناقص 3. 7 ناقص 3 4. تمام يا احبائي يساوي. طيب هلا خلصنا من الاسلوب فادلر وخلصنا من البارانتيز، ضل عندي الضرب والقسمه. وين في عندي ضرب؟ عندي هون ضرب وهون ضرب. لو عندي قسمه كنت حطيت القسمه كمان معهم. طيب 3 ضرب 13 يا احبائي تساوي كم؟ 30. 39. 39. 39 ناقص 5 ضرب 4 بتساوي 20. ضل عندي يا أحبائي هون 39. آخر شيء عندي بس عملية طرح، فبقول 39 ناقص 20 بتساوي 19. وهيك يا أحبائي بنكون خلصنا هذا السؤال كمان. طيب ننتقل مع بعضنا لنحل هون. مثلا عندي يا أحبائي بسؤال رقم 11 12 2 قوة 3 مداخل الأقواس 2 قوة 3 زائد 4 سكرنا القوس ضرب 3 قوة 2. فببلش بالأسلوب فاضلة. عندي أسلوب فاضلة عندي هون وعندي هون، فبطلع نتيجتهم مباشر. ببلش بهذا. عندي 2 قوة 3 هي عبارة عن 2 ضرب 2 ضرب 2 2 ضرب 2 4 ضرب 2 8. فهون 8 زائد 4 بسكر القوس ضرب الأسلوب فاضل الثاني هون، يعني العدد اللي عليه قوة 3 قوة 2. 3 في 3 يعني 9، فالناتج هون 9. طيب خلصنا منه. شو بقى عندي؟ خلصنا الأسلوب فاضلر، بنتقل للمرحلة اللي بعدها. شو هي المرحلة اللي بعدها؟ بطلع عندي شي بارانتيز أو أقواس. إيه عندي هون بارانتيز، بطلع نتيجة البارانتيز. 8 زائد 4 تساوي 12. شو بقى عندي؟ بقى عندي ضرب 9 يساوي. حاليا شو بدي اعمل يا احبائي؟ بضرب ال 12 ضرب 9 لحتى احصل انا على النتيجة. عندي 9 ضرب 2 18 1 في اليد. 9 ضرب 1 9 1 10. صارت النتيجة 108. يوز كيز. طيب يا احبائي بنشوف هون مثلا في مثال هو حال لي سؤال رقم 12. عندي 5 ضرب ما داخل أقواس 4 قوة 2 ناقص 7 سكرنا القوس ناقص 5 قوة 2. ففي البداية بطلع على الأسلوب فاضلة أو الأعداد لها قوة. فعندي هون وعندي هون بطالع نتيجتهم. 5 بحطها حالة ضرب، بفتح قوس 4 قوة 2 16 ناقص 7 سكرت القوس ناقص
والخمسة قوة 2 هي عبارة عن 25. وهيك بكون خلصت الأسلوب إفادة لار. بعدين ما طلعنا البارانتيز تشندك لار إيش لم لار داخل الأقواس. وين في عندي أقواس؟ عندي هون. فبطلع نتيجة الأقواس كمان. عندي 5 ضرب 16 ناقص 7 تساوي 9. هي النتيجة ناقص 25. وهيك بكون خلصت من البارانتيز كمان. ضل عندي الضرب والقسمة. عندي شو ضرب أو قسمة هون؟ إيه عندي هون ضرب. فبطلع نتيجته 5 ضرب 9 45 ناقص 25. فهيك بنكون خلصنا من الضرب والقسمة كمان. باقي عندي الجمع والطرح. عندي هون طرح فبطرح الرقمين من بعضهم. 45 ناقص 25 الناتج 20. طيب يا أحبائي رح ننتقل حاليا للمثال رقم 14. بالمثال رقم 14 يا أحبائي مثل ما انكم شايفين عندي قوسين كبار وقوسين صغار وأعداد طبيعية. فمثل ما تعلمنا مثل ما نحن حفظانينه ببلش بالأسلوب إفادة لار. عندي شيء أنا أسلوب إفادة لار هون. فبتلاحظوا إنه أسلوب إفادة لار لا ما عندي يعني أعداد فوق قوة ما عندي إياهم مثل هون مثلا. هون ما في عندي أعداد عليها قوة. فبنتقل للخطوة الثانية واللي هي البارانتيز تشندكي لار. إيش لم لا ما دخل أقواس. إيه عندي هون قوس وعندي هون كمان قوس. فببلش بالقوس الصغير. بقول يا أحبائي هون 50 57 بفتح قوس. طبعا هون ضرب 7 3 زائد 2 5. فبقول زائد هون مو هي نتيجتها 5. فبحط ال5 ضرب شو ضرب 4 وبسكر القوس. تمام. فبقول يساوي. بعدين عندي بعدين البارانتيز تشندكلر. لسه عندي انا اقواس فبطلع القوس هذا كمان. فبحط 50 57 ضرب بحسب ما داخل الاقواس. ما داخل الاقواس عندي الجمع وعندي ضرب. فنحن بنعرف الاولويه للضرب. الضرب اقوى من الجمع. فبحسب الضرب اول شيء. بفتح قوس بقول 7 زائد 5 ضرب 4 بتساوي 20. تمام يا أحبائي. وهيك بكون طالعت النتيجة. حاليا بحسب نتيجة ما داخل الأقواس كمان. صار عندي يساوي 50 57 ضرب 7 زائد 20 شو بتساوي 27 يساوي الناتج عندي 57 ضرب 27. طبعا هون يا رفقاتي بدل الضرب عندي إشارة ناقص لأنه هون عندي هاي ناقص. بقول ناقص وهون كمان ناقص وهون كمان ناقص. صفى عندي 57 ناقص كام؟ 27. فالناتج يا أحبائي راح يكون 30. حطينا 30. طيب حاليا بنكون خلصنا هذا المثال وانتقلنا على المثال اللي بعده. طيب بنبلش مثلا فلنفترض يا حبايبي خليني امسح السطر هون مشان اقدر اكتب برياحتي. عندي هذا المثال موجود هون بين ايدي. عندي يا احبائي 6 ضرب 7 تقسيم 2 ناقص 3 قوة 2 ضرب 2 قوة 3 ناقص 6 سكرنا القوس يساوي. فمثل ما تعلمنا دائما بنبلش بالاسلوب إفادة لار. وين في عندي اسلوب إفادة لار؟ عندي هون وعندي هون. فمباشر بكتب كل شيء على حاله. 6 ضرب 7 تقسيم 2 طيب ناقص 2 3 قوة 2 شو بتعمل؟ يعني 3 ضرب 3 بتساوي 9. فبحط 9 هون ضرب بفتح قوس. عندي 2 قوة 3 شو بتعمل؟ 2 ضرب 2 ضرب 2 يعني 2 ضرب 2 4 ضرب 2 8. حطيت 8 هون ناقص 6. طيب بسكر القوس بحط يساوي. خلصنا من اسلوب إفادة لار. شو بقى عندي؟ البارانتيز تشندكي لار إيش لم لار. يعني هون عندي هون أقواس وبطلع نتيجتهم. بكتب العدد نفسه 6 ضرب 7 تقسيم
2 ناقص 9 ضرب 8 ناقص 6 بتساوي 2 يساوي. بكمل. طيب خلصت انا من البارانتيز تشندكلير كمان. شو بقى عندي؟ بقى عندي تشارت ما فيربل ما ايش نعمل. طيب وين في عندي ضرب وين في عندي قسمة؟ عندي هون ضرب وعندي هون قسمة وعندي هون طرح وعندي هون ضرب، فما في مشكلة. ببلش أنا بالضرب والقسمة من اليسار. 6 ضرب 7 بتساوي كم؟ بتساوي 40. 6 ضرب 7 بتساوي 42. تقسيم 2 تمام، ناقص 9 تقسيم 2 يا 9 ضرب 2 عفوا بتساوي هون 18 يساوي. طيب 42 تقسيم 2، لاحظوا انه عم نترك دائما عملية الطرح للأخير. عم بشتغل أنا بالضرب والقسمة فقط حاليا. 42 تقسيم 2 بتساوي 21. 21 ناقص 18 شو بتعمل؟ بتساوي 3. 18 19 20 21، فبنحط الناتج 3. هذا هو الجواب. طيب وهيك يا أحبائي بنكون خلصنا هذا السؤال كمان، وراح ننتقل للسؤال الأخير هون. مثل شايفين عندي 1 قوة 13 زائد 2 ضرب 12 قوة 1. عندي معلومة صغيرة يا أحبائي. عندي أي عدد مثلا فلنفترض 5 قوة 1 هي عبارة عن 5. طيب 1000 قوة 1 هي عبارة عن 1000. فالنتيجة هي إنه أي عدد إذا حطيته قوة 1 راح يكون هو العدد نفسه مثل ما كنتم شايفين. تمام؟ طيب معنات النتيجة هي مثل ما لكم برجع بعيد، أي عدد قوة 1 هو العدد نفسه. طيب هي النتيجة الأولى. النتيجة الثانية إنه الواحد شو ما حطينا فوقه، مثلا حطيت فوقه 100 فلنفترض، فالناتج راح يكون 1. طيب إذا قلنا 1 قوة 8 كمان هو عبارة عن 1. فعندي حاليا نتيجتين يا أحبائي. النتيجة الأولى إنه أي عدد قوة 1 هو العدد نفسه مثل ما شفنا هون بهذا المثال. تمام؟ وأي عدد مثلا برجع لكم 5 قوة 1 بتساوي 5، ما راح يختلف شيء لأنه قوة 1. والواحد شو ما حطينا فوقه قوة، فلنفترض حطينا قوة 1000 أو 100 أو شو ما حطينا راح يطلع معي نفس العدد 1. تمام؟ هاي النتيجتين لازم ننتبه عليهم. طيب ببلش أنا من هون. عندي الأسلوب فادلر. وين عندي أسلوب فادلر؟ عندي هون وعندي هون. بطلع نتيجتهم 1 قوة 13، 1 فوق أي عدد أي قوة والعدد 1. طيب زائد 2 ضرب وال 12 قوة 1. نحن قلنا مثل ما قلنا هو انه اي عدد قوة 1 هو العدد نفسه 12. وهيك بكون خلصت من الأسلوب فادلر. بعدين بنتقل على البارانتيز. عندي شي بارانتيز او اقواس؟ لا ما عندي، معناها بنتقل على الشارتمان ببولمان. طيب يا احبائي عندي هون بس شارتمان، فبقول 1 زائد 2 ضرب 12 بتساوي 24 يساوي 1 زائد 24 25. وهيك يا أحبائي بنكون خلصنا الصفحة الأساسية هون بالتشالشما صيفة ص، وانتقلنا يا أحبائي على الشترمالار أو التمارين العامة. بالسؤال الأول هون بالشترمالار يا أحبائي مكتوب إنه مراد 36 eksi 8 çarpı 3 artı 1 işlemini aşağıdaki gibi yapıp sonucu 85 bulmuştur. يعني في عنا صديق اسمه مراد عنده العمليات الرياضية هي موجودة هون، طالع نتيجته 85. طيب كيف طالع نتيجته؟ مثل ما حسبها هون بهي الطريقة حسب النتيجة. فمكتوب Murad'ın hatasını açıklayıp işlemini doğru sonucunu bulunuz.
يعني يا أحبائي إنه مراد حسب النتيجة، نتيجة العمليات الموجودة هون طلعت معه 85. طبعا النتيجة هي غلط، ما هي صحيحة. وبأي طريقة اشتغل بهالطريقة هي. طب هالطريقة هي كمان غلط. فنحن بدنا نكتشف أول شيء مراد وين أخطأ، وين عمل أخطاء زيادة، ورح نكتب لهم الجواب الأكيد. طبعا يا أحبائي رح نحل هالأفكار أو هالسؤال هذا بالدرس القادم إن شاء الله. أعطيتكم حاليا فكرة بس عن السؤال، لأنه هن عبارة عن السؤالين فقط، والسؤالين كتير سهلين. فبتمنى أنه تقروا أنتوا الشيء اللي أخذناه اليوم وتفهموا التمارين بشكل منيح، لأنه هي عبارة عن معلومات جدا سهلة وجدا يعني ما فيها صعوبة. وإن شاء الله ملتقانا الدرس القادم، والسلام عليكم.